النهارده 2021 لكزس LX 570 V8 5.7 362 حصان و546 نيوتن متر اوف تورك. واكنك بص ولا اكنك برضه في بص الصحراء. يعني فاهم، يعني ماشي على تلج. يعني حاجه برضو انا ما توقعتهاش بصراحه. يعني انا قلت الانجن ده لازم يبقى حاجه قويه، بس جيت في نفس الوقت قلت لا، ما العربيه وزنها غبي. 2500 كيلو. فيعني الوزن الغبي ده ما يعملش كده، بس لا يعني برافو عليها يعني. بس انت عارف ليه انا متوقع كده؟ عشان ده اصلا سيستم تويوتا لاند كروزر. بالظبط، فهو لاند سيستم كروزر متكامل، كويس. ده فول سيستم. فلا برافو عليها يعني، بص براحتك خالص. غير كده انت قاعد في لاكجري كار. يعني شايف، يعني انا ممكن اقعد اتناقش معاك عادي وانا بجري، مفيش مشكله، مفيش حاجه. جميله ومفيش اي حاجه. لا ممتازه ديون بصراحة. قدامك، يلا بينا. هو ده اللي بيخليني اقول ان هي فاميلي كار، كاتيجوري فاميلي كار، بس مش فاميلي كار بس. يعني تنفع لو عايز تتبسط هتتبسط، عايز تطلع بيها اوف رودنج كده بتاع، فاهم؟ كل حاجه موجوده. ما تيجي نشوف العربيه في الشارع بتعمل ايه؟ يلا بينا. بس قبل ما نطلع على الشارع نقف نفصل نتكلم احنا ايه شغلنا ايه وفصلنا ايه وعملنا ايه. اوكي، احنا عملنا ايه؟ اخترنا المودز. هنا عندنا المودز تختار حسب المكان اللي انت فيه، سواء روك او سواء ساند ومود. احنا طبعا ساند، فاحنا اخترنا السيتنج بتاعت ساند. اوكي، بتحط على ال4، هو بقى بيبدا يظبط لك الدنيا كلها، بيقفل لك التراكشن، بس لازم تدوس دوسه كمان على التراكشن عشان يفصل لك الستابيليتي كنترول كله. تفضل دايس عليه، تفضل دايس لونج بريس عليه. وده بالنسبه وانت للديفريشن. اصلا حركتها من الاتش 4 لل 4. ال 4 بيديستريبيوت بالظبط 50% قدام و50% ورا. بالظبط. وطبعا انت بتعمل لوك للديفريشن. لوك للديفريشن، وبتعمل ده عشان التيرنينج راديوس بتاعتك بيقللها لك، عشان ايه برضو تعرف التحكم بتاعك يختلف في الاوف رودنج. الهيل ديسنت طبعا عارفينها، ان هي بيخلي العربيه لو على طالعه على نازله بيظبط لك الدنيا، هو بيبريك مع نفسه. والحلو ايه انه في الهيل ديسنت بتعمل اكتيفيت الكرول. الكرول ده انت ولا بتدوس بنزين ولا بتدوس فرامل. انت اول ما تدوسها هو اللي بيطلعك من المكان اللي انت فيه، وبيوزع بقى الباور لكل تاير لوحده. لكل تاير لوحده. بالظبط. احنا بالنسبه للاير سسبنشن عندنا 3 ليفلز. اول ليفل اللي هو النورمال اللي انت بتبقى ماشي عليه في الشارع عادي. بعد كده عندك اللو ده انت بتقدر تمشي بيه العربيه لحد 40 كيلو في الساعه. بعد كده هي بتطلع لوحدها. وعندك الهاي طبعا احنا مستخدمينه دلوقتي. دي كل السيتنجز اللي انت محتاج تعملها وانت داخل اوف رودنج. طبعا لازم تقلل الهواء من التاير شويه، لازم تقلل نسبه الهواء ده عشان التاير يفرش على الارض. يعني كل ما انت بتشيل الهواء منه، فانت بيفرش لك تاير عشان يخفف او يقلل من ان انت العربيه تغطس في الرمل او تغرز. بيسهل لك برضو السواقه والمشي كده. فبما ان احنا قللنا الهواء اللي في الكاوتش، فاحنا محتاجين ننفخه تاني. بس تعالى صح، احنا نطلع نعمل ريفيو كده بالمنظر ده. لا، ما احنا هنغسل. يا ريت. بس مش هنغسل اي غسيل، هنستخدم كينو. كينو ده ايه بقى؟ كينو دي اول شركه استخدمت الغسيل اللي من غير ميه، الووترلس او الدراي واشنج. ده بيستخدم كيميكلز. طبعا في ناس يقول لك ان الكيميكلز بيعمل خدوش على العربيه، بس ده صحيح لو انت بتقلل من كذا حاجه. لو بتقلل من كواليتي بتاع الكيميكلز انت بتستخدمها، او بتقلل من الكواليتي بتاع المايكرو فايبر الفوطه اللي انت بتستخدمها. كينو ولا بيقلل الكواليتي بتاع ده ولا بيقلل الكواليتي بتاع ده. ده هو بيستخدم حاجه اسمها جرين كيمستري، ودي يعني مستخدم كيميكلز بتأقلم مع المناخ اللي احنا فيه، صديقة للبيئة. وانت عارف بقى الغسيل الطبيعي بيستهلك قد ايه ميه؟ الغسله الواحده من 120 ل 160 لتر ميه في الغسله الواحده. طبعا ده موفر جدا. كينو بقى بيستخدم كام؟ 700 ملي لتر. عارف 4 سنين كينو موفر كام لتر؟ 31 مليون لتر. يا دوب. بس ده لا ده اعجاز. فاحنا هوريكم بقى ان كان في رمل عربيه وسخه، اوريكم بقى العربيه تتحول ازاي مع كينو. يلا بينا. انا بقى نشوف العربيه بعد ما نطفت كده وبقت زي العسل. شوف الحوار بالظبط. تعالى نبدا بقى من قدام. هيدلايتس زي اس 3 ايد هيدلايت. الجريل الضخم بتاع اللكزس انا عاجبني جدا ومع البلاك اديشن شوف كله جاي لونه اسود من قدام، شكله صراحه رائع. تنزل على الفوق في حركه غريبه، شايف كده في لمبتين باصين
عكس بعض. ما هي في واحده الفوج لايت وفي واحده لما انت بتلف تعرف بينور لك مكان ما انت تيرنينج انجل يعني ما عنديش مشكله، بس انت ليه مبين ان اللمبه كده؟ يعني انت حاول. بلاك اوت يعني. نيجي السايدز 21 انش ريمز. السايزات 275 50 الاثنين قدام وورا نفس ورا LEDs برضو بلاك اوت عشان هي بلاك اديشن. وعندك البادج بتاع بلاك اديشن ورا اللي هو السيجنتشر بلاك اديشن. طبعا ما فيش ولا دول اكزوست ولا في سنجل اكزوست، في واحد كده او اتنين حتى مش باينين، مش باين يعني بالظبط، مش باين. لكزس العربيه يعني سيمبل من بره، هي اللكجري براند بتاع تويوتا. يعني انت راكب لاند كروزر، تويوتا لاند كروزر، بس اللكجري فيرجن بتاعها. بس يا اخي في حاجه، يعني انت شايف على قد ما شفت احنا خلصنا الاكستيريور شرحناه ازاي واتكلمنا فيه بسيط جدا، بس يا اخي وهي ماشيه ليه هيبه، ليه هيبه. يعني انا حتى مش متخيل وهو بيجري، يعني مش حابه يجري دايما كده كروزنج لازم تمشي كده انت يعني اديله احترامه كده. فدي عجباني بشكل مش طبيعي، شكله فعلا رائع. هو عمل كده سيجنتشر لوك لنفسه من زمان وكمل عليها، يعني بيغير الشكل بيغيره، بس بيسيب لك برضو الايدنتيتي بتاع الهيبه اللي هو يبقى ماشي بالراحه كده قليط في نفسه. بس انا لا، شايفه كله على بعضه وهو ماشي اير سسبنشن، نزل العربيه وهي راكنه حتى شكلها لا واحنا اوريدي اتعودنا على العربيه دي، يعني اتعودنا من زمان هنا في الجلف. يعني الزيرو تو 100 بتاع العربيه بقى كليم 7.8. نحط كده على سبورت تراكشن، وهنحط ايه؟ سبورت اس بلس. سبورت اس بلس. حلو. يلا طبعا ولا لونش كنترول ولا لونش كنترول ولا اي حاجه، مش هنتحرك. انت مستوعب 60 80 و100 ربع ساعه. ليه بقول ربع ساعه؟ عشان 5.7 كان المفروض يعني في 8. مش هعلق ومش هقول شكرا لكزس ومش هقول حاجه، اشتغلوا على مواتير خالص. غير كده بقى تعالى ندخل بقى على الانتيريور، حوار تاني، قصه تانية، موال كبير. بس هو برضو لكزس، يعني هو زي الاي اس بالظبط. هو انا عندي كومنتات عليه على الحاجات اللي لسه كلاسيك جدا جدا، ممكن يغيروها لان هم مطورين في الداشبورد كله. يعني بتتكلم مثلا على العدادات لسه هو بتاع لاند كروزر. هو مفيش اي نوع من الديجيتال، مفيش اي حاجه، هو انالوج عداد وجوه حاطط لك ايه في النص كده ديجيتال سكرين. حتى الديجيتال سكرين ما ينفعش حتى تفلسف فيها كتير. حاجات فيها ايه عندك بقى؟ عندك العادي اللي هو الفيول كونسومشن بتاعك، الرايد هايت، الستيرنج لما بيلف، النافيجيشن، الموسيقى اللي انت حاططها، الديستنس كنترول اللي هي بتاعت السيفتي ليجز سيفتي سيستم زي بتاعت الايس اللي هي موجود فيها اللين ديبارتشر، وموجود فيها الكوليجن اللي هو لما حد يخبطك. كل يعني الحاجات الطبيعيه بتاعتهم. اللي بعده طبعا تغير السيتنجز من هنا، تطفيها تشغلها، كل الكلام البسيط ده. الكنترولز اللي عندك هنا بتاعت الباتنز بتاعت الفوليوم والكلام ده، الكروز كنترول الكلاسيك التقليدي اللي لازم يتغير. شكل الستيرنج حلو اصلا. احلى من الاي اس، مع ان الاي اس سبورتير اكتر. بس ده شكله احلى، لايق على العربيه. لايق على العربيه. عندك فيه الزرار هنا بتاع ال 360 بتاع الزوايا بتاعت الكاميرا من فوق ومن الجناب، وبتختار زي ما انت عايز بالظبط. في عندك هنا طبعا الباتنز بتاعت اللايتنج والكلام ده كله. وفي برضو اللي هي بتاعت الكوليجن، ممكن اللي هي بري كراش بتبعده او بتقرب. بالظبط. وبرضو طبعا ممكن تفتح الشنطه من هنا. اوكي، ده الطبيعي. تدخل بقى على السنتر كونسول بقى. السنتر كونسول دي اول حاجه عندك السكرين 12.3 انش. تمام، مش تاتش سكرين. لا هي بعيده، انا مش عايزه تاتش. طالما هنا في عندي النوب دي بتحكم فيها، هي صعبه شويه، محتاج ان انت تتعود عليها. بس لا، انا مش عايز تاتش سكرين ان انا اروح بايدي كده. هي لازم تبقى تاتش سكرين، بس في نفس الوقت هي ما ينفعش تبقى تاتش سكرين عشان ما ينفعش تبقى سايق وبتعمل كده بعيده، لان حجم الشاشه كبير، فانت هتروح لاخرها والاول مش هتعرف. يعني مش هتتزاول فيها. السايز ده ستاندرد في كل الكاتيجوريز بتاعت الX5. هم ايه الكاتيجوريز قبل ما نكمل بقى؟ ايه الكاتيجوريز بتاع العربيه؟ في عندك بريمير، وفي بلاتنم 25th anniversary، وفي سيجنتشر، وفي سيجنتشر اكسكلوسيف، وفي سيجنتشر بلاك اديشن اللي احنا قاعدين فيها دي اعلى واحده. دي اعلى حاجه. السعر بيبدا من 420,000 درهم بالنسبه للبريمير، وهقول لك ايه اللي مش موجود فيها، وبتوصل لحد 540,000 درهم اللي هي البلاك اديشن. ماشي، فرق كبير جدا. الحاجات اللي موجوده الفروقات مش كتير يعني. اديني فروقات من البريمير
سيجنتشر بلاك اديشن اللي معانا. البريمير ما بيكونش فيها السيكونشال سيجنالز اللي بره، اللي هم النور اللي النور اللي بيكمل بيتحرك كده تمام، بيبقى عادي، بيبقى بس نور اطفي وشغل اطفي وشغل بالظبط. ما فيهاش هيد اب ديسبلاي، اوكي، ما عندكش الالكترونيك سايد ستيبس اللي هي اصلا موجوده في السيجنتشر اكسكلوسيف مش موجوده في الباقيين، الوحيده اللي فيها كده. الستيب اللي موجوده دي لما بتفتح الباب تقوم نازله لك بالظبط، تقفل الباب تقوم قافله. فيها بريميوم ساوند سيستم 9 سبيكرز، الباقيين بييجوا بمارك ليفنسون 19 سماعه. اوكي، ما فيهاش ريموت ستارت البريمير، اوكي، الباقي كله بيجي فيه. طبعا انت بتتكلم ان كل ده مش موجود في البريمير وموجود في الباقيين، موجود في الباقيين بالظبط، بس هي دي المين فيتشرز اللي مش موجوده بس هي بتعلي السعر بفرق جامد يعني. لو بتتكلم فيها كلهم 21 انش بره الرنجات، الشكل الخارجي هو غير الامبلمز بقى الصغيره. دي حسب الاديشن اللي موجود. الانجن كله واحد، الموتور واحد، الجير واحد، كل حاجه، الاوف رود سيستم ده كله واحد، كل حاجه زي ما اتكلمنا. حاجه كمان فرق ورا ما فيش السكرينز اللي هي 11.6 انش اللي هم في 2 سكرينز عندك ورا موجودين في كل المودلز الا البريمير هي اللي ما فيهاش. طيب نرجع هنا بيزك جدا، سهله برضو يعني، الاستخدام سهل. تخش على المنيو هنا، هو بقول لك انت محتاج تتعود على النوب ده، بعد ما بتتعود عليه خلاص هو النوب اصلا بينط على طول يعني من سيتنج لسيتنج، هو مش على طول. هو مش زي يعني هو مش زي ماوس. لا هو فكره الماوس، بس انت بتتحكم فيه بعد ما تفهمه شويه تعرف ان هو فعلا هي داخله يمين كده خلاص، هو بيروح لك على طول. تمام. الحاجات الطبيعيه بقى اللي في السكرين، نافيجيشن، الراديو، الميديا، مفيش تاليف. ممكن تعملها سبليت سكرين يعني، لو فتحت الماب هنا ممكن تدوس، عندك شويه اوبشنز تقدر تعملها سبليت سكرين، مثلا زي الكلايمت كنترول، الفيول كونسامشن، التليفون، الميوزك بتاعتك، الكلام ده كله ممكن تحطه على ايه يعني بقى سكرين يعني. موجود مع الاديشن ده او السوفت وير اللي عاملينه سيستم ادم خلاص يعني كفايه، محتاج يتغير. ده ما فيهوش حتى ابل كار بلاي وما فيهوش اندرويد اوتو يعني. خلاص انت بتتكلم على ان انا بشتري عربيه حوالي $500,000 ما فيهاش التكنولوجي اللي موجوده في العربيات دلوقتي. بقت ستاندرد اصلا دلوقتي الفيتشرز دي. اليوزر انترفيس بشكل عام مش مضايقني قد ما هم محتاجين يزودوا عليه. هو بس محتاج يتطور بالظبط، تعمل له ابجريد او كده. غير برضو اللي مش موجود برضو في البريمير بس موجود في الباقيين كلهم، الوايرلس تشارجر. بس يا ريته اصلا ما كان موجود في كلهم. ما بياخدش اي تليفونات كبيره. يعني انت اي حاجه سايز عادي، اي ماكس ايا كان، كنت ايفون او سامسونج، اي التليفونات الكبيره ما بتدخلش اصلا، فانت تقفله عادي اكنه ما فيش اي حاجه. تتعامل عادي. هاند بريك برضو زي ما اتكلمنا في الاي اس، انت اصلا مش محتاج يكون عندك هاند بريك، عشان انت اول ما تحط بي هو بيعمل هاند بريك لوحده، لما تحط دي بيشيل الهاند بريك لوحده. تكمل عادي طريقك. عندك كول سيتس، اوكي، وهيتد سيتس. الفيتشر مش موجود ورا يعني، انت في الكراسي اللي ورا عندك كول سيتس بس ما عندكش هيتد سيتس، وده المنطقي بالظبط. كمل بقى على ورا برضو يعني رفاهيه يعني، تقعد ورا عندك بتتحكم في الاي سي والكلام ده. التو سكرينز حلوه جدا، في ريموت كنترول موجود في السنتر، في الارم ريست بتطلع ريموت كنترول تتحكم عايز تستخدم اي سكرين شمال ولا يمين. بتتعامل بقى بتغير الفوليوم، بس هو اساسا انت بتتحكم في الفوليوم بتاع العربيه قدام يعني. انت قاعد شغال ورا، انت بتعلي الفوليوم ورا مثلا عشان الميوزك بتاعتك، انت بتلقط قدام الميوزك بتاع اللي عندك وبتغير وبتعمل كل حاجه. في 2 هيدفونز كمان جايين معاها. ايوه، والاثنين برضو مش تاتش سكرين. ده بقى ده اللي المفروض يكون تاتش سكرين عشان هو قريب يعني، هو بالظبط هي هنا بالظبط يعني. فانت وبتقدر تغير الانجل كمان بتاعتك، تقدر تجيب السكرين لبره لجوه، بتقدر تتحكم فيها، ودي ظريفه بصراحه. حلو. على ورا قبل ما نطلع على تفاصيل تانية، الليج روم فيه مشكله. الليج روم كلاج روم تمام حلو. العربيه كبيره، لما تتكلم على الليج روم ورا الكرسي واصل لحد الارض، فانت ما عندكش الروم ان انت تحط رجليك جسمتك تحت الكرسي. انسى الموضوع ده. بس برضو لما تقعد ورا برضو متضايقش عشان انت اوريدي عندك فراغ. بس لو واحد بقى طويل جدا بيسوق قدام وانت قاعد وراه، قول لي قدم كرسيك شويه بقى، هتحس بالمشكله. نرجع بقى على الصف الثالث. هو يعني انا قعدت فيه وبيتقفل عليك الكرسي اللي قدامك وانت تمام، وما اعرفش ما عندك ريك سبيس كبير قوي يعني، بس يعني انت قاعد انت نعم بتعذب يعني، انت قاعد بتعذب بس انت تمام. ما هي يعني 7 سيت، بس هو بيكون يعني اللي قاعد ورا ده اصلا بيكون قاعد كده. وحتى وشه بيبقى ملامحه نفس الحاجه اللي هو كده. زي طبعا الكراسي اللي ورا بتنزل، وحتى فيها اوتوماتيك الفولدبل ده اللي هو بتنزل كده وبعدين بتفولد على الجنب، وحتى الكراسي اللي ورا دي بتفولد كمان. بس من اريح العربيات اللي شفتها. انت مش حاسس بالشارع وانت ماشي بيه يعني، مطب بقى مش مطب. لا حلوه يعني.
عربيه كامله. لا عربيه حلوه، عربيه كامله، عربيه حلوه. لما عملنا الزيرو تو 100 وشفنا القوه بتاعت العربيه، فهي انجن منعدم. مفيش، هو مفيش انجن، مفيش. يعني انت يعني انا ممكن اتكلم معاك وادوس، احنا ماشيين 80 دلوقتي يعني الصوت عالي في الكاميرا مثلا. انا دوست 80 100 دلوقتي. اوكي اتكلمني شويه كده عشان مفيش افهمك. حاجة. 120 يعني، فاهم قصدي؟ يعني في الارقام بتشوفها انت. ما هو ده برضو من الراحه، يعني انت من كتر ما انت مرتاح فانت مش حاسس بسرعه، مش حاسس باي هزه، مش حاسس باي حاجه، انت ماشي تمام خالص. طيب رايك في العربيه؟ حبيتها جدا، وما توقعتش ان انا احبها كده. والله ما توقعتش ان انا فعلا هقول على العربيه دي. انا من زمان لكزس اليكس شفت الجنريشن اللي قبلها، سوقتها كذا مره، بس دي دخلت كده حلوه. رايي اشتريها ما اشتريهاش. لو هنتكلم برضو هنرجع بقى موال اللي هو والله سعرها كام، هي اوفر برايزد فيها، ما فيهاش ايه المنافسين، مش ايه المنافسين. عندك ميزات في العربيه دي ممكن ما تلاقيهاش في عربيات تانية في منافسين. اول حاجه ريسيل فاليو، انت شاري حاجه انت عارف ان انت بعد كام سنه انت لسه الحاجه دي كانها معاك لسه جديده. وهتبيعها ويبقى سعرها زي الحاجه التانية. ريلايبيليتي انت يعني شاري العربيه وانت عارف ان العربيه هتعيش معاك 20 سنه بالزبط. 30 سنه وهتبقى زي ما هي، يعني عادي. اللي هو انا معايا عربيه ماشيه مليون كيلو في البيت وعادي، ومينتنس مفيش مشكله. ما في، مش لاقي لها غلطه. اوكي 540,000 كتير، بس عربيه انا مش لاقي فيها غلطه. ممكن الانجن لو سمحتوا لكزس لازم تشتغلوا على الانجنز بتاعتهم. احنا راكبين 5.7، بس انت بتتكلم على عربيه اكتر من 2000 وشويه كيلو يعني. اصل انتوا خلاص كلكزس اوريدي جيمتوا ريلايبيليتي. انت العربيه انت واثق منها وان العربيه هتعيش معاك. انتوا خلاص الار ان دي انتوا عملتوه، دفعتوا وظبطوه، قفلتوا ده خلاص. اللكجري جوه فرق واحد والتاني انه يقول لك يزيد ولا ما يزيدش راحه. انتوا برضو جيمتوها. فبقى لكم بقى الانجن عشان تعمل بقى عربيه. مين العربيه اللي 5.7 لترز و362 حصان يا عم؟ ده 2.0 دلوقتي تربو بقى 400 وشويه. فاشتغلوا على الانجنز بعد اذنكم، يعني اشتغلوا على الانجنز، لان لو كملت بقى حته الانجن على العربيه دي خلاص انت كده مش محتاج حاجه ثانيه. كومبليت انت مش محتاج حاجه ثانيه خلاص. بس في نفس الوقت دي ممكن تكون من العربيات القليله اللي هتدفع فيها نص مليون وهيرجع لك مردودها. هيرجع لك مردودها، ريلايبيلتي هيرجع لك مردودها. يا عم دي عربيه تورث. بالظبط والله هي فعلا عربيه تورث. فانت ممكن تدفع النص مليون دول في عربيه تانية، في مرسيدس، في بي ام دبليو، هيجي لك حاجات اكتر، اوبشنات اكتر، انجن اقوى، اوبشنز اكتر. بس من الاخر انا اسف مش هتعيش معاك خالص بقى. مش هتاخرك 3-4 سنين والريسيل فاليو بتاعها هيترمي في الارض. الجنريشن اللي قبله من دي لحد دلوقتي بيتباع ب 100 وشويه. 2013 اواخر الميات كمان. وعادي بكل بجاح حاطط لك ان هو ماشي 300,000 عادي، وهبيعها ب 200,000 عايزين. بتتباع وبتتباع في ثانيه. بتتباع. فلكزس لعبوها صح في الحته دي. طبعا بما ان احنا في الخليج، الاي سي انت عندك 28 اير فنت في العربيه، وغير ان هو لكزس فهو الاي سي اصلا لا يعلى عليه، ما فيهوش مشاكل، ما فيهوش اي حاجه. فانت برنس، دلوعي. انت برنس. عربيه ريسبكت. وبقول لك تاني والاخر مره، ما توقعتش ان انا احب العربيه بالمنظر ده. طول عمري بشوفها عربيه ريسبكت وشكرا، بس استخدامها لا، عايزها تقعد معايا. موافق ان انا اعيش بالعربيه.